Sure. ما نعرفش كان ريتوها ال séquence بتاع البيانو. أي. تخمر ولا شبيه، فهمتني؟ هو يشدني من الراس، يبدا يعزف بيا على البيانو. كل مرة يجي يطلع لي بلحن باب باب باب، لا، يقول غلط اللحن، وهما المخرج يقول له لا، راهو بام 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 بار، نعاودوها نعاودوها، وراسي ناسينه، اللي راسي اللي قاعدين يلعبوا بيه. هاي روحت بها هكا مسلوف منهم. مرة زاد الطفلة زعما تحرقت. في الضرب مرة خطت لي يا صاحبي، الكلنا دم دم، انا غرز carrément. ماني خدمة professionnelle الحقيقه. اليوم موجودين في كواليس تصوير صاحبك راجل. صاحبك راجل اللي عرفتوه فيلم لقيس شقير، المرة هذه يتحول ل série. خليكم معنا. كريم، كنا نحكيو في ال off، قلت لك هكا حسيت فما اكثر نضج، اكثر sérieux. اي بالطبيعه، الحقيقة واحد قد ما يخدم قد ما بالطبيعة تكون يكتسب الخبرة اكثر، والعمر زاده، بالعمر مش كيما يبدا عمرك في ال 25 كيما عمرك في ال 28، في ال 30. بالحق يعني واحد قد ما يكبر قد ما يعمل عقل ويرزن bien sûr. صحيح نعملوا في حاجة كوميدية بين قوسين ولا فيلم كوميدي، اما الكوميديا لازم فيها التعامل معها باكثر جديه، فهمت؟ مسلسل كوميدي برشا جديه، معناها كي نجيو نخدموا حاجة العباد تراها la manière مضحكه، لكن المضحك هذاك تخدمه برشا جديه، برشا concentration، خاطر قد ما تركز ما تبلفتش قد ما تجي ال résultat باهي. فيلم مخيط، كتيبة مخيطه، فما بدايه، وسط، نهايه، احداث عندها علاقة ببعضها. كيفاش هذيك باش تردها 15 حلقه؟ ما سهلة. هذاك علاش الاولاد مركزين والكلنا لهنا مركزين باش ننجحوا، خاطر الحقيقة ديما ال qualité اقل كي تولي سيت كوم اقل من الفيلم، ظاهره للعيان، اما فما مستوى ما تحناش عليه حتى في سيت كومات زاد مسبخ الخير ولا سوبر تونسي، اما ديما الافلام خير الحقيقه. السنين نحاولوا ليه ان شاء الله يكون السيت كوم اقوى حتى من الفيلم ان شاء الله. كريم، اغرب حاجة صارت لك في ال tournage ولا اكثر حاجة تضحك؟ صور مع ياسين بن قمره، نمثل معاه، معناها نخدموا، فما واحدة نتاع ما نعرفش كان ريتوها ال séquence بتاع البيانو. وتخمر ولا شبيه، فهمتني؟ هو يشدني من الراس، يبدا يعزف بيا على البيانو، وانا حاسيلو شدني بام، هي لازم يشد rythme بام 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 بارارا، سهلة تشد راسه وهي تقول بام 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 بارارا، وهو راسي حاسيلو كل مرة يجي يطلع لي بلحن باب باب باب، لا، يقول غلط اللحن، وهما المخرج يقول له لا، راهو بام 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 بار، نعاودوها نعاودوها، وراسي ناسينه، اللي راسي اللي قاعدين يلعبوا بيه هذا. كل مرة لحن غلط، يقولوا لا، اللحن غلط، هي تو تعملها صحيح، يعاودوا يصلحوا اللحن على حساب راسي، وانا راسي في الواحد لين قصيت راسي داك الشيء دف وهو يعزف عليه راسي في الواحد. في الاخر بالكل الضحكة وين تاع ال son، قال له وزيد تعملوا لي قاص بطبيعتي باش نركبوا في ال son، معناها راسي عملوا هكاك. منهم مرة زاد الطفلة زعما تحرقت، طفله صغيره. séquence. ناي بتاع النار، فهمت؟ تحت عليها فازة هكا، معناها خدمة professionnelle الحقيقه. ياسين في الدنيا ضمر برشا عكس الادوار اللي شفناهم في التلفزة. Bon، ما لازمش انا je peux pas، ما لازمش نحكم على روحي، العباد اللي يقولوا عليا، mais en tout cas j'imagine اللي لقيت روحي لهنا، ça va، le groupe est bien، il y a une très bonne alchimie في ال groupe، انا وكريم ça va، le duo ولا duo explosif on va dire، ça va. اسمع، تحب الحقيقه؟ الحقيقه، ديما نحبوا الحقيقه. تخيو حتى سفيان الداش. سفيان الداش. كي نقولوا تصوير نقولوا كواليس، نقولوا ضحكه، نقولوا غش، نقولوا هكا برشا des émotions، نتصور تتخلط في كل مره. برشا برشا برشا. تحب نعطيكم حاجة صارت البارح زاد؟ احكي لنا، احكي لنا. برشا émotions، ودامك جبت على émotions، نحن نصوروا ويجي تليفون كريم الغربي: مرتك مش تولد. donc يصيب الدنيا الكل، donc كريم ولا بو anecdote، مثلا في الضرب مرة خطفت لي بونيا صحيح. انا عرفت عملت هيك، قلت باش نرفز، bon. يصير. C'est bon، هاي هو سخون وقتها، donc ça va، تعديت. زاد حاجة اخرى، voilà، وقت اللي حطيت له راسه في التواليت، فات وقت عبيو له التواليت بالماء، حطوا ماء سخون يحرق، كان كي حطيت له راسه هو يعمل لك يبقبق نص خايب، انا هو قاعد يمثل وهو سخون الماء عليه، حابين نطلع وانا نعمل لك. ما فهمتش اللي هو. ما فهمتش، انا قاعد يمثل، كلنا دم دم. شنو صار؟ وقت اللي طحنا من الكاميون هبطنا في ال cage، نحن مشدودين بحبولات. اما الحبل نتاع كريم خلي يدي من هنا ومن هنا deux fois. 4 ايام مازالوا على رمضان، donc pression ماشية وتطلع. الامور ماشية الحمد لله. معناها توا ان شاء الله نستناو شوية بركة من عند ربي باش تمشي الامور بالقدا في رمضان ان شاء الله، والعباد تتفرج في حاجة حلوه. توقعنا باش نشوفوا فيلم صاحبك راجل في ال série. من الاول فكرت فيها الحكاية ولا جت بطبيعتها؟ مش جات بطبيعتها هي. انا الحقيقة نتاع ربي حبيت نعمل سوبر تونسي اثنين، اما الوقت زربنا على رمضان، donc قلت لهم اختاروا حاجة من اثنين، يعني نعمل لكم ثمانية حلقات سوبر تونسي اثنين والا 15 حلقة بال matière اللي عندنا نتاع واحد نتاع صاحبك راجل. انا ماذا بيا افلامي يقعدوا افلام الحقيقة نتاع ربي، mais je fais avec وكهو. فما ازمة سيناريو نتاع ضحك في العالم. Donc باش تخدموا عليها ال point هذا؟ Premièrement فما l'équipe اللي تكونت اللي فيها زين العبد المستوري واحمد السيد واللي فما خبره معاهم انا، donc ولينا نفهموا العباد شنو تحب تتفرج، شنو ما تحبش، شنو الحاجات اللي مشات. نحن بعد ما يخرج عمل نقيموا شنو الحاجات اللي مشات، شنو ما مشاتش، اللي مشات نخدموا عليها، اللي ما مشاتش نحيوها. Donc والحمد لله فما ثقة ولات متبادلة بين الجمهور وبين، وان شاء الله ديما نكونوا في المستوى. Le succès اللي صار معناتها تو الافلام اللي سبقت، سبق الخير نجح نجاح كبير، وسوبر تونسي نجح نجاح اكبر من سبق الخير، mais réellement تحس الفيلم هذا نجح اكثر منهم الكل معناها، وال retour كان اكثر من ممتاز، و y avait unanimité، معناتها unanimité نتاع الناس كل تقول لك اللي تفرجوا في الفيلم، معناتها اغلبيتها 99% يقول لك عجبنا الفيلم ويضحك و et cetera. ووصلت حتى عباد معناتها في les groupes فيسبوك، مثلا واحد على 200 واحد يهبط يقول الفيلم ما عجبنيش، تلقى عباد لا انت المشكلة فيك مش في الفيلم، معناتها ولاو متعصبين للفيلم. Bien sûr هذاك العادي معناتها. بلا نفس داخلين المنافسة الرمضانيه، خلينا والله الحقيقة سامية، انا شخصيا تو بعامل الخبرة ما عادش تعنيني المنافسة الرمضانيه، يعنيني العمل معناتها. خاطر قبل باهي تدخل في l'esprit نحب نجي انا الاول ونحب نعمل ومن بعد ما نربح شيء، نجي العمل الاول ولا نجي العمل 50 وفي الاخر باش ناخذ نفس الفلوس معناها. اما في الاخر تحب العمل ينجح، تحب العباد يعجبها العمل نتاعك، اما ماهيش في اطار المنافسة نتاع لا انا خير وانا خير وانا خدمتي احسن وانا هذاك الكل، تحسه نوع من الحاجات اللي انا تجاوزتها شخصيا معناها. سامحني اختي، سامحني اختي، راني انا ما نرميش روحي على بنات الناس ولا هما نرميهم. اسدو تو تو اسدو.